بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا وسهلا بحضراتكم. بيقولوا كابتن صبري اللموشي سافر تركيا عشان يدور على بديل ياسين مريح. ابن حنفيه اكيد كان بيدور على ادم عروس. صديقي بسم الله ما شاء الله، كل سنه وانت طيب. واضح ان رمضان فارق معاك كتير يا صاحبي. فعلا كان رايح بيتفرج على مباراه لفنار بخشه وقاسم باشا، كان رايح يتفرج على مرتضى بن والناس وادم عروس، لانه الراجل عارف ان ادم كان موجود في قائمه منتخب تونس الاخيره في كاس الامم الافريقيه ولكن ما شاركش. فادم من مدافعين الشباب اللي كان فيه كلام كتير ايجابي بيتقال عليه، وكان فيه كلام كتير بيتقال ان ده واحد من ابرز اكتشافات المنتخب التونسي في عهد سامي الطرابلسي، ولكن للاسف كابتن سامي ما عطاش فرص لادم. فانت بتتكلم على مدير فني جديد جاي عايز يشوف اللعيبه بتاعته، جاي عايز يشوف اللعيبه الشباب المؤهلين ان هم ممكن يلعبوا مكان اللعيبه الخبرات. فهنا ادم عروس واحد من اللعيبه دي، وادم من نوعيه اللعيبه اللي لازم تركز معاه، من نوعيه اللعيبه اللي انت محتاج تشوف هل اللاعب ده مناسب ان هو يكون موجود في خط دفاع منتخب تونس الاول، هل اللاعب ده يستحق فرصه مع منتخب تونس الاول. الراجل راح يتفرج على المباراه اللي اتطرد فيها مرتضى بن والناس واتصاب فيها ادم عروس، بس الحمد لله ادم اصابته خفيفه. ابن عربي بسم الله ما شاء الله كابتن صبري اللموشي راح يتفرج على اثنين لعيبه، واحد اتطرد واحد اتصاب. لا صديقي، ما ان شاء الله يعني خير، يعني مرتضى بن والناس ان شاء الله باذن الله يقدم اداء كويس مع منتخب تونس. اما بالنسبه لادم فادم هو خيار للمستقبل، يعني ادم هو استثمار للمستقبل، احنا بنستثمر في لاعب للمستقبل. لاعب بيقدم اداء كويس لحد دلوقتي مع قاسم باشا التركي، اللاعب بيقدم اداء مقبول جدا وبيقدم اداء كويس جدا، وانت حرفيا محتاج تدور على مدافعين. فهي حسبه حلوه بالنسبه لك وبالنسبه لادم، يعني هي حسبه حلوه بالنسبه لمنتخب تونس وبالنسبه لادم عروس. ادم عروس لاعب كويس، لاعب شاب، لاعب يقدر ان هو يضيف كتير لمنتخب تونس، والمنتخب التونسي محتاج يغير شويه في خط الدفاع بتاعه. ادم لاعب كويس، اتمنى ان هو يكون بيعرف يعمل حاجه لمنتخب تونس عايزها، وهي الخروج بالكوره. منتخب تونس محتاج مدافع بيجيد الخروج بالكوره، واتمنى ان ادم يكون من نوعيه المدافعين دول. المدافع البالغ من العمر لاعب السنه دي 11 مباراه مع قاسم باشا التركي، سجل هدف واحد وعمل اداء كويس، قيمته السوقيه 800,000 يورو. ادم شايفينه كواحد من ابرز الوجوه الشابه القادره على تعزيز صفوف منتخب تونس، فانت بتتكلم على ادم لاعب منتظر تالقه مع منتخب تونس ان شاء الله باذن الله. فبالتوفيق لادم عروس وبالتوفيق لكابتن صبري اللموشي. كابتن صبري اللموشي بيحاول حاليا ان هو يدور على شكل فني وهويه فنيه يشتغل عليها مع منتخب تونس، وبيحاول يدور على لعيبه يقدروا يعملوا الاضافه، ولاعيبه يقدروا ان هم يكونوا مؤثرين مع المنتخب التونسي. فاتمنى ان ادم عروس يكون من نوعيه اللعيبه دي، واتمنى ان ادم يكون اضافه لخط دفاع منتخب تونس. منتخب تونس بيحتاج الى الجوده، ومحتاج لجوده لعيبه تقدر ان هي تصنع معاه الفارق، وتقدر ان هي تقدم اضافات كبيره بالنسبه له. بالتوفيق لادم، وبالتوفيق للمنتخب التونسي، وبالتوفيق لكابتن صبري اللموشي، ويا رب يلاقي اللي بيدور عليه.